آيات الحسين صبر الصدق لتحوي كربلاء جنتين كربلاء جنتين. فاصدح بصوت مرهف الإحساس كنت جيش الفداء للحسين. تفانى أبوك لنصر النبي وذي لا فتى شاكد في السنين، وأنت نظرت بعين الوصي وأعطيت للدين في الطف عين، ففاضت علينا تبل الصدى وتروي العطش بكأس معين. يا بدر هاشم ليث العين، سلام عليك من المؤمنين، فأنت المحامي وأنت الرجاء وأنت المعين وأنت العطاء، وقد كنت جيش الفداء.